السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا هذا الفيديو، فيديو جديد غنقدم لكم ان شاء الله واحد الشعرية هكا مطيشه العشاء، كتجي زوينة بالطريقة ديالي. كنتمنى تعجبكم ان شاء الله. تفرجوا في الفيديو من الاول حتى الاخر. بسم الله البنات، غادي نبداو ان شاء الله. عندي هنايا واحد 500 غرام ديال الشعرية الغليظة. عندي البنات جوج مطيشات، عندي جوج دروز ديال الثومه، عندي القشاف ديال الدجاج، عندي الكبده والعناق والعظومه وشوية ديال الهبره ديال الصدر. وكندير واحد المكونة البنات كتجي بها لذيذة. انايا عندي المرقه ديال الكسكسو، ملي كتشيط ليا المرقه ديال الكسكسو ما تنخويهاش، كنحتفظ بها حتى كنديرها في الشعرية، كتعطيها واحد المذاق زوين حيت فيها المذاق ديال الخضرة ديال الكسكسو، كتجي زوينة. عندي هنايا واحد شوية ديال زيت الزيتون، كندير دوك القطاطع ديال الدجاج، دوك القشاوش، كندير معاهم ديك الثومه كنحكها، كندير شوية الملحة صافي. كنشحر غير واحد شوية في الزيت مع ديك الثومه. غير يتشحروا شوية تلقوا ديك البنه ديالهم. من بعد البنات كنحك جوج مطيشات، كنحكهم في الحكاكه الرقيقة، كنضيفها على دوك العناصر. كنضيف التوابل العادية. صافي من بعد ما كتشحر لي مطيشه شوية مع دوك القشاوش، كندير العطريه البنات. عندي التحميره، عندي الخرقوم، البزار، سكنجبير، شوية ريحه القزبور، شوية الكمون، الملح على حساب الذوق. صافي كنشحر كلشي، خلاص تشحر مزيان. كنضيف واحد المعلقة ديال مطيشات الحك، صافي. من بعد البنات كندير ديك المرقه ديال الكسكسو، كتجي بنينه يا البنات، كتعطيها المذاق ديال الخضرة، كتجي زوينة، فيها المذاق ديال اللفت، كتجي بنينه. من بعد البنات كنزيد واحد شوية الربيع، كنشحر هادشي كلشي، يشحروه مزيان البنات. هذا هو السر باش يعطيكم البنه. صافي كنروي، كندير ديك الشعرية، صافي كنبدا نحرك. دغيا كطيب البنات، ديروا الماء الكافي. صافي نبدا نحرك ونخليها حتى كطيب. بعد ما كطيب البنات في هذه المرحلة هذه، كنضيف واحد المعلقة ديال السمن، اللي عندها ديرها، اللي ما عندهاش داك المقطع ما تصورش ليا. صافي كنسد عليها وكنخليها واحد نص ساعة حتى كتبرد شوية وتشرب. من بعد كنقدمها بهذا الشكل هكا، كتجي زوينة، شيوه خفيفة هكا، كتجي زوينة. كنتمنى تعجبكم ان شاء الله. وصلنا لنهاية الفيديو، نتمنى ما تنساونيش من لايك البنات، وتشتركوا في القناة اللي ما شاركش مرحبا بها، وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. السلام عليكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله. شكرا على المتابعة ديالكم، والسلام عليكم.